السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا اليوم شرح بسيط وخفيف وسريع جدا عن كيفية جعل الصوت 3D أو صوت محيطي في البرنامج. طبعا يحتاج أول شيء ضروري جدا أنك تكون لابس هيدفون يمين ويسار سماعات عشان تلاحظ الفرق وعشان تستفيد من الشرح. طبعا يعني نطبق هذا الشيء حنا مثلا لما يكون عندنا مؤثرات صوتية نبي نستخدمها في مقطع معين، لما يكون عندنا مشهد معين نبغى نوضحه بواقعية أكبر، لو عندنا كان قصة معينة نبي نوضحها أو شيء زي كذا. استخداماتها يعني عديدة ومفيدة جدًا صراحة. أول شيء هذه واجهة الفلتر. عندنا هنا الريفيرب نفسه نفس أي ريفيرب موجود، يعني ما في شيء جديد. تتحكم فيه من هنا، هنا في أشياء كثيرة خصائص بإمكانك تستخدمها بإمكانك ما تستخدمها. وهنا يعني واجهة edit إحنا ما نحتاجها، الedit راح نسويه إحنا برا الفلتر هذا. إحنا نحتاج بس الشيء المحيطي اللي موجود هنا. فأول شيء عندنا أيقونة هنا مثل ما أنتم شايفين auto، نحولها إلى touch. طيب، بعد ما نحولها نبدأ نشتغل هنا، لكن قبل ما نشتغل بسمعكم الصوت قبل ما نبدأ. طبعًا الصوت هو عبارة عن خطوات ومؤثرات صوتية عشان الشرح بس، بإمكانكم تستخدمون أصوات أفضل من كذا. طيب، هذا الصوت طبيعي. نبدأ يعني نشوف وش اللي يصير. لاحظت كيف الفرق؟ يعني كان الصوت يروح يمين، يسار، فوق، تحت، يبعد، يقرب، يعني يعطيك شوي شعور بالواقعية، شعور بإنه فعلًا في أحد قاعد يتحرك. فنسمع مرة ثانية. طبعًا أنا عملتها الآن بطريقة عشوائية جدًا عشان أوضّح الفرق، بإمكانكم تطلعون بطريقة أو بصورة أفضل من كذا بكثير يعني. لمّا يكون عندكم صوت وفعلًا يعني تبون توصلون فكرة معينة، مو الهدف منها شرح وبس يعني. هذا يعني شرح بسيط عن الفلتر هذا، وإنه كيف حنا نخلي الصوت 3D أو صوت محيطي بسماعات هيدفون طبعًا.